اليوم عندنا تحدي جديد بكرة السلة. هاي طبعا الطوبة لازم يوقفون هنا، مثلا هذا خط وهذا خط وهذا خط وهذا خط. هنا تضربوها منا قريبة، شوفوا تاخذون ربع. وهذا ايش قد؟ 1000. صح. وهذا ايش قد؟ هذا اللي وراه؟ 5000. صحيح. وهذا الاخير؟ 10,000. اللي ما تعرفون انه هذا مو 10,000، هذا 25,000. 25,000 مو وحدة. اي، اللي يضرب منه ويجيبها 25,000. قبل ما نبدا التحدي، لا تنسوا اشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. شكرا على اللايكات اللي هواي خلوتونا اياها. خلال اول يوم وصلتونا 50,000 like، وهذا الفيديو نريده يوصل 100,000 like. كل واحد له ضربه، هنا ضربه وهنا ضربه وهنا ضربه وهناك ضربه. هنا مال ربع تضربون، يضرب يوسف، وراح تضربين انت، وراح يضرب عبودي. okay، هاي الحصالات هسه بديكم، خلوهن هناك، وكل شيء تحصلوه تخلوه الحصاله، تمام؟ حتى برمضان ان شاء الله نشوف منو جمع اكثر فلوس. هسه كل واحد راح يبدا اول بمكان. هسه عبودي راح يضرب اول ضربه بالشريط الاول اللي هو بربع. يلا عبودي اضربها. اوه، فاز بربع عبودي. أنا ثاني واحد. يلا انت ثاني واحد. اوه. وصلت فوق. إيه. يلا يوسف ما جابها. هسه الدور على لارا. واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، ربع. تمام، هسه انت ربع ولارا ربع ويوسف كل شيء ما ربع. هسه هذا الربع مال لارا وهذا الربع مال عبودي، خليهم بالحصالات. اول ربع بحصالة عبودي وهاي حصالة لارا. يلا يوسف، انت بعد عندك تحديات كلش هواية، هسه ان شاء الله تربح بيها. يلا هم انت تبدا عبودي. عبودي الضربة اللي ب1000 دينار. يلا عبودي، واحد، اثنين، ثلاثة. wow! هذا ال1000 عبودي اللي حصله. هسه دور على يوسف. يلا يوسف، لازم ما تعبر الخط. ايه، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، شنو يوسف؟ اشوف بدون التصوير كم مرة جبتها؟ انا جبتها من 25. اوه، هسه على لارا الدور. يلا لارا، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، والله عبودي فقط اللي حصل 1000 وراح للحصالة. هسه لازم بعد ما خسارة مال 5000. هسه يوسف يريد يضرب اول واحد. تبي تضرب اول واحد؟ يلا يوسف يريد يضرب اول واحد. يلا يوسف، مستعد؟ يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. لو برا. شنو هاي؟ والله بدون تصوير كلهم جبتها اصلا. اي، انت هسه ما اعرف توترت يعني بالتصوير. هسه انت ربع ما حصلت، و1000 ما حصلت، 5000 ما حصلت، وقالك فقط ال 25000. هي هاي المساعدة الوحيدة. اي، هسه على من؟ عبودي تضرب انت؟ يلا عبودي راح يضرب الضربة الثالثة له اللي ب 5000. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، برا. والله كنت اريد اجيبها بس جبت عود. هسه الضربة على لارا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. كلها بعيدات يعني على الكرة. لحد الان بس عبودي بس ما 5000 ما جاب. اخر ضربة، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. هذا الخط الاخير. السلة تشوفوها عالية، انزل لكم اياها شوية بضربة ال 25. اي، وقربها. يلا okay، يعني مساعدة. هسه نصيناها وقربناها شوية. واحد، اخر ضربة لكل واحد. واحد، اثنين، ثلاثة. وجابها عبود ب1000 دينار. 25، مبروك. وهاي اول 25 تروح لحصالة عبودي. وخلينا نشوف لارا ويوسف. يلا يوسف، انت لحد الان كل شيء ما ربحت، مو؟ واحد، اثنين، ثلاثة. ها شنو هاي؟ بقيت انا اذا انا ما بس قلت لكم من هاي راح اجيبها. والله؟ والله قلت لكم كنا هناك برا، ما كنت اقول لكم من راح اجيبها. شنو هاي؟ هسه ايش قد انت ربحت؟ 25. 25. ويوسف 25. بقى انت لارا لازم تجيبيها. أنا بس- انت 26 ربع، صح؟ أنا ربع. يعني لحد الان انت الفايز بالتحدي. انا ربع. اي، انت ربع. اي، بس انت اذا جبتيها هسه لارا انت تصيرين بالمركز الثاني ويوسف بالمركز الاخير. وهذا ال 25 مال يوسف اللي ربحها. بابا. عفوا، وهذا ال 25,000 مال يوسف راح للحصاله. مبروك. بابا. عفوا. البارحة مال التحدي شو اسمه الطوبات جبت 30 وربع. صح، اي ما شاء الله. هسه عليه من الدور؟ أنا. على لارا. التحدي اللي مضى انت ما جبت غير 10,000 ربحتي، صح؟ اي، وانت انطيتني 10,000. إي. انطيتني 1000. اي، اليوم التحدي اذا ما جبتي هذا ما راح انطيك شو اسمه 10,000. هسه الضربة على لارا، اخر ضربة بالتحدي واخر ضربة بالفيديو. شوفوا المسافة هاي من هنا لهنا. يلا لارا، مستعدة؟ إيه. سمي بسم الله. واحد، اثنين، ثلاثة. اوه، برا. هاي كانت تجريبية طبعا. تجريبيه، يلا تجريبية تجريبيه لارا تجريبيه. اي منا لانه لابسه هذا الشال مو صح. يلا جبنا لارا، هاي اذا جبتيها تاخذين 25، okay؟ هسه صارت قريبه المسافه، شوفيها بصفك. واحد، اثنين، ثلاثه. تعالى.